ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما كلكم بخير. تعالوا بينا بقى النهارده هنعمل جمبري الغلابة. بجد من اكتر الاكلات اللي بعشقها وبحبها في جميع حالاتها، سواء مقلية او مخللة او صينية كمان، الا وهي البسارية. سلام كبير بقى للبسارية. في ناس كتير تعرفها وفي برضو ما يعرفهاش، وفي ما يعرفش طريقة عمايلها ازاي، او السمك ده في ايه الناس بتحبه كده رغم انه صغير الا انه نينجا. وهو بيبقى احجام، في حجم بيبقى اكبر من ده شوية، وفي حجم اصغر من ده. ده الحجم المتوسط. بصراحة الحجم الصغير انا يا دوبك بغسله وبعمله بمحلول النقع وبعد كده بسويه، لكن ما بنضفوش من جوه، من جوه بيبقى قشطة. لكن الحجم ده بصراحة حسيت ان هو محتاج تنظيف، عكس الحجم الصغير. والحجم الاكبر برضو بيبقى محتاج تنظيف، بس تنظيفه سهل جدا، ما بياخدش منكم اي وقت طبعا. زي ما انتم شايفين الجسم الخارجي ملساء، ما بيحتاجش اي تنظيف. هو يا دوبك بس بنشيل بطنه وخلاص على كده. وبصراحة البسارية طول ما موسمها موجود وطول ما هي موجودة انا بشتريها على طول، لان احنا بصراحة كلنا بنحبها. طبعا بتتخلل، بتبقى عاملة زي الفسيخ، تحفة. اللي هي الملوحة بتتباع عند اي حد بيخلل، وطبعا كلنا عارفينها. وكمان بتتخلل في البيت بطريقة سهلة جدا وبسيطة. بنغسل البسارية ونصفيها كويس جدا في مصفى من المية بتاعتها، وبنجيب برطمان بنحط رق بسارية ورق شطة على ملح، وهكذا. وفي الاخر خالص بنحط على الوش زيت، وطبعا بنرج البرطمان كويس جدا. ومفيش 3 ايام وبتاكلي منها رائعة. بجد فسيخ سريع. رغم ان انا بحبها وبجيبها على طول، الا ان انا ما صورتش ولا فيديو ليكو لتخليلها، بس ان شاء الله هصوره قريب. بتبقى زبدة جنب بصل اخضر، وخدي بقى احلى ملوحة. طول ما هي موجودة في البيت ما باكلش غيرها. نضفنا بقى كل كمية البسارية اللي معانا، نضفناها كويس جدا وشطفناها اكتر من مرة. ويا جماعة نتعامل مع البسارية على انها بيبي، يعني ناخدها من تحت كده بالراحة خالص على ايدينا علشان ما تتهريش منك. ما ينفعش ان انتي تتعاملي معاها بشدية، او ان انتي تعنفيها بمعنى اصح علشان ما تتهريش منك وهتديكي نتيجة مش حلوة خالص. فاحنا نتعامل معاها بالراحة خالص، بنشيلها بصوابع ايدينا من تحت واحنا بنشطفها كل مرة. وبعد كده عملت لها محلول النقع بيخليها قشطه، ولا زفره ولا اي حاجه. بيبقى عباره عن معلقه دقيق وعصره ليمونه، عصره نص ليمونه. بس انا بصراحه ما بحطلهاش ملح علشان اللحم بتاعها بيبقى دايب دوب، ما يتهريش مني. عارفين لحمها بيبقى شبه لحم الانشوجه كده، حتى وهي متخلله بتبقى عامله زي الانشوجه. وكلنا عارفين ان الانشوجة سعرها عالي وغالي، دي بقى انشوجة الغلابة. شايفين بقى سلاسل الفضة؟ يا سلام بقى على طعمتها ولا جمالها ولا ريحتها كمان، سواء صينية او مقلية او مخللة. ونقعتها في المحلول مدة ربع ساعة تلت ساعة، طبعا ما بقعدهاش كتير. وشطفتها تاني مرة واتنين وتلاتة، وبعد كده صفيتها في مصفى علشان تنزل كل ميتها، علشان نعمل لها التتبيلة بتاعتها بقى. واقول لكم كل اسرار ونجاح آلية البسارية: ما تشربش معاكي زيت، ما تحرقش الزيت، تطلع كده ذهبي وصفرة زي الذهب بالظبط، وفي نفس الوقت مقرمشة ومحرمشة. مكونات تتبيلة سمك البسارية المقرمش والمحرمش هتبقى عبارة عن معلقة من الكمون، معلقة من الكزبرة، ومعلقتين من الملح، 3 معالق من عصير الطماطم، وكمان معانا عصير ليمونة كبير. هنحط كل المكونات دي على بعضها، وبعد كده نقلب فيها البسارية زي ما قلتلك بالراحة جدا. ويا دوبك بس صوابعك بتمد ايدك تقلبها من غير ما تهريها. امشي معايا بقى من هنا واحدة واحدة، واسمعي الخطوات والنصايح علشان تطلعي سمكة البسارية دهب كده معاكي، وتبقى مقرمشة ومش شاربة زيت. احنا بنسيبها في التتبيلة حوالي 10 دقايق، ربع ساعة بالكتير قوي. ما بتقعدش في التتبيلة كتير علشان ما تتهريش منك، علشان طبعا التتبيلة فيها ملح وليمون، وده ممكن يهري لحم سمك البسارية بسرعة. على ما نحضر الطاسة ونحضر التتبيلة اللي هنعفر بيها سمكة البسارية بتاعتنا، يكون سمك البسارية اتبل معانا. وناس كتير بتعمل البسارية بعد ما بتقليها بتلاقيها معجنة، او بتلاقيها شاربة زيت، او بتلاقيها كلها كتلة واحدة. انا هقولك ده بيحصل ليه. كملي معايا الطريقة للاخر علشان تعرفي كل الاسرار. معايا هنا بقى دقيق، حطيت عليه 3 معالق من النشا فقط لا غير. وطبعا معظمنا لما بيجي يقلي البسارية يا دوبك بيحطها في الدقيق وبعد كده يطلعها على الزيت. اولا الدقيق هينزل في قلب الزيت يتحرق، هيمتص كمية زيت كبيرة، وفي نفس الوقت هيطلع اللون ده على البسارية، فتلاقي البسارية محروقة. يا اما لو طلعتيها بدري بتلاقيها طرية، وبتلاقيها كلها مكلكعة ببعضها.
لكن الطريقة دي لا هيشرب معاكي زيت، وفي نفس الوقت السمك معاكي هيبقى لونه ذهبي لحد اخر سمكية بتقليها. هتعملي ايه بقى؟ بعد ما تحطي الدقيق على النشا وتقلبيهم كويس، هتبتدي تنزلي بكمية بسارية صغيرة، حبة صغيرين جدا يعني قد كف الايد، بمعلقة مثلا او لو بايديكي بس من غير ما تهريها. هتنزلي بيها في قلب الدقيق وتعفريها كويس وتغلفي كل سمكية بالدقيق. وبعد كده بتحطيها بقى في مصفى تكون رفيعة زي ما انت شايفة كده، او ممكن عادي مصفى طماطم عادية، وتحاولي تشيلي منها كل الدقيق الزيادة. وبعد كده بترصي البسارية زي ما انت شايفة كده على اطباق، بحيث ان تبقى كل سمكية متغلفة بالدقيق وفي نفس الوقت متفرطة عن السمكية اللي جنبها، ما تبقاش كلها كتلة واحدة، وفي نفس الوقت شربت كمية الدقيق اللي فيها فما ينزلش دقيق في الزيت. هنعمل كل كمية البسارية بالشكل ده. وبعد كده بقى نسخن الزيت، نسخنه قوي وعلى نار عالية، ونحط البسارية بتاعتنا نقليها. بجد الطريقة دي بتخليلك الزيت بتاع البسارية نضيف جدا لحد اخر بسارية بتقليها، وفي نفس الوقت بتفضل البسارية لونها ذهبي، وكمان بتبقى مقرمشة ومحرمشة. لو عجبتك طريقة قلي البسارية حطينا لايك وشكرا ليكي. كملي معايا الفيديو لاني كمان هقولك كل اسرار رز الصيادية الناجحة، الطريقة السهلة البسيطة اللي بيعملها اشهر محلات السمك بمكون واحد موجود عندك في البيت. هينقلك رز الصيادية ده من طريقة عادية خالص لطريقة نينجا، هتبهرك وهتبهر كل حبايبك، وهيقولولك بقى قولولنا اسرار رز الصيادية بتاعك. وطبعا حبايبنا اللي بيحبوا الاكل الصحي ومش عايزين البسارية تكون مقلية، هقول لكم طريقة سهلة وبسيطة وفي نفس الوقت مفيدة ومغذية للناس اللي بتتبع حمية او للاطفال او لاصحاب الامراض المزمنة. ربنا يشفيهم ويعافينا اللهم امين. بعد ما نغسل سمك البسارية ونحط له محلول النقع بتاعه، بنصفيه كويس جدا في مصفى، وبعد كده بنجيب صينية وبنحط فيها سمك البسارية، بنحط عليه بقى، عايزة تحطي طماطم تمام، بتحطي عليه بقى الاساسي بتاعه فصوص توم بتبقي مخرطاها او توم مفروم حسب المتاح عندك، وبتحطي رشة من الكمون ورشة من الكزبرة وقرن فلفل بقى يا سلام لو حامي، وبعد كده رشة من الزيت، وترفعيهم على النار يستووا بقى منهم فيهم، ما بياخدوش ربع ساعة على النار. بجد بتبقى صينية تحفة، طعمها بيبقى خطير. لو انت حابة تحطيها في الفرن تقدري تحطيها في الفرن تاخد وش برضو، بتبقى صينية رائعة. كمان تقدري ترصي البسارية كده بشكل يفتح النفس ليكي ولأولادك. وممكن كمان تعملي المقلية جنب الصينية بحيث ان انت تبقي منوعة في الوجبات بتاعتك. اما بالنسبة للناس اللي بتقلق انها تشيل البسارية في الفريزر تخاف لا تتهري منها، لا هي ممكن تتشيل في الفريزر بس مش مدة طويلة، يعني مثلا 10 ايام اسبوعين بالكتير قوي. لان في ناس مثلا بتبقى مسافرة من اماكن لاماكن ما بتبقاش موجودة عندها البسارية، فبتبقى يعني نفسها انها تجيب بس تخاف انها حد يشيلها لها في الفريزر وترجع تاخدها. لا ما تقلقيش مش هيجرالها اي حاجة، ممكن تخزنيها في الفريزر وتستخدميها في مدة اسبوعين مثلا بالكتير قوي، لان البسارية بتبقى متوفرة في اسواق الاسماك فقط، ما بتبقاش موجودة عند اي حد او في معظم البلاد. شايفين بقى سلاسل الدهب؟ شايفين ولا ريحتها خطيرة؟ نكمل باقي اسرار سمك البسارية الدهب اللي يفرح ده. لما تيجي تقليها اول ما تحطي الطاسة على طول والزيت يسخن وتقلي البسارية، اوعي تحركيها ولا تقلبيها ولا تيجي ناحيتها غير لما الوش اللي تحت ياخد لون ذهبي كده، بتبقى البسارية مسكت نفسها ولحمها بدأ ان هو يمسك نفسه ما يبقاش طري، فتبتدي هنا بقى تقلبيها تبقى براحتك. وطبعا ده يمشي على جميع انواع السمك المقلي، لازم تستني لما ياخد لون ذهبي قوي كده من تحت وبعد كده تبتدي تقلبيه، علشان ما يجيبش ميه معاكي ويزفر وفي نفس الوقت يبقى ناي من جوه ويطرى وما يبقاش القشره الخارجيه كده ايه ناشفه معانا. بجد الطريقه دي هتخلي سمك البسارية معاكي ناشف ومقرمش لحد اخر سمكيه، حتى لو بات معاكي لتاني يوم هتلاقيه برضو ناشف ومقرمش ومحتفظ بقرمشته. بس مهم جدا ما نغطيهوش علشان ما يطرش مننا، يعني ممكن نشيله كده في فرن البوتاجاز من غير ما نغطيه. ندخل بقى على رز الصيادية من اشهر محلات الاسماك. جبتلكوا كل الاسرار بتاعة رز الصيادية بكل الخطوات بكل التكات بكل المكونات. بجد طعم الرز ده هيخليكي كده تاكليه لوحده من غير اي حاجة، الاولاد هيحبوه جدا وهيحبوا طعمه. ده بقى اللي بيعمر الدماغ. فاكرين زمان
كانوا لما يلاقوا طفل بيزن كتير او طفل مش عارف ينام، كانوا يقولوا لك نعمل له بقى الرز ببصل ده يعمر دماغه كده وياكله ويستقنيص وينام. وطبعا مفيش احلى من زمان واكلات زمان، بس هي الوصفة بمكون واحد بس وديتها في حتة تانية خالص. في حلة على النار بنجيب 3 معالق زيت ونقطع بصلاية سواء بيضة او حمراء المتاح عندك، وبعد كده بقى بنسيبها على النار العالية. اول ما تبدأ يغير لونها لون ذهبي كده بهدي النار علشان البصلاية ما تمررش ولا تتحرق مني، بحيث ان هي عايزاها تغمق من غير ما تتحرق. ولو انتي بقى حابة تعملي رز الصيادية بطعم الجمبري كأنك حاطة فيه جمبري بالظبط، لو انتي عندك جمبري وتفضل منك شوربة تقدري تحتفظي بيها في الفريزر وتسقي بيها الرز ده، هيديكي رز بطعم الجمبري رائع. طيب لو ما عندكيش شوربة وعندك قشر جمبري، يعني في ناس بتجيب الجمبري وتقشره وترمي القشر ده، لا احتفظي بالقشر والرز تعملي منها احلى شوربة برضو تسقي بيها الرز. او تقدري تحطي القشور كده، هو طبعا بتبقى كبيرة، بتحطيها في شوربة الرز قبل ما تسقسيه، واول ما بيستوي بتلاقي القشور دي على الوش، يا دوبك بتنشليها كده بتخلي الرز بصراحة طعمه رائع، بتوديه في حتة تانية خالص. وبعد ما البصلة اتحمرت كويس جدا وبقى لونها بني للدرجة دي، ما يبقاش لونها اسود ولا غامق قوي علشان ما تمررش معايا الرز، هضيف بقى معلقة صغيرة من الكمون ومعلقة صغيرة من الكركم، والمكون السحري والسري اللي بقولكوا عليه معلقة من العسل الاسود، بجد هتخليلك طعم الرز خطير. وبعد كده نضيف الملح والمية المغلية، وبعدين نسقط الرز ونسيبه يستوي على نار عالية، وبعد ما يتشرب نهدي النار، ويبقى كده الرز معانا احلى رز صيادية من احلى محلات الاسماك. هسيبلك كل وصفات الاسماك تحت في صندوق الوصف، سواء السمك البلطي او السمك الرعاد او سمك المكاريل، هتلاقي اسرار وحكايات كتيرة ما كنتيش تعرفيها عن الاسماك. عملنا جنب الاكل سلطة خضراء، تقدري تعملي بتنجان مقلي او بابا غنوج او سلطة طحينة، او تعمليهم كلهم، والف هنا وشفا عليكم. اتمنى اكون فدتك بكل اسرار سمك البسارية المقلي وكمان رز الصيادية. وشكرا من كل قلبي لكل اللي تابعنا لحد نهاية الفيديو، واشوفكم على خير الفيديو الجاي. مع السلامة.